ويا ليت من يدخل مع باب القدوم ما ودعه بكرة على باب الرحيل، ويا ليت من تسكن ورا صدر الكتوم تجنح بها الذكرى علي بجنح ليل، عيني لحقها قل شوف وقل نوم، ودمعي على دمعي من ضيقها يسيل، وقلبي بقايا حطام وجدار مهدوم تحت ما تاجد مبيت ولا مقيل، وجسمي بلد مهجور وطلاو ورسوم صحيح من برا ومن داخل عليل، لكن عسى بنت السحايب والغيوم غيباتها سجة ومن هذا القبيل معها تحت سدره تصلفقها سموم، كمي على شرفة قصر ضفاف نيل ومع غيرها وش غيرها للعموم، في غيرها التفكير صعب ومستحيل.